القلب ده لازم يتصلح حاله، نشيل منه الحسد، ننزع منه الضغينة والكراهية، ننزع منه الظلم. ما تبقاش ظالم وعايز ربنا يصلح حالك. الأخ اللي بيظلم أخوه، الأخ اللي بيظلم أخته في ميراث، الأخ اللي حاجب إخواته البنات عن الميراث، الظلم، القلوب التي امتلأت بالظلم، الظلم ظلمات يوم القيامة. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم ترجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك أيها الظالم، والمظلوم منتبه يدعو عليك، وعين الله لم تنم. الله تبارك وتعالى يقول دعوة المظلوم، أو يرفع دعوة المظلوم إلى الغمام إلى السماء، ويقول لها وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. فاحنا في ظلم كتير، في ظلم ما بيننا كتير. زي أخت أخوها مات، تقول للمغسل بالله عليك اوعى تكفن وتقفل على أخويا لغاية ما أودعه الوداع الأخير. حاضر. المغسل غسل وخلاص، ربط لف الكفن، بس ترك الوجه كده قبل ما يربط. أخته تودعه، دي أمانة. تعال يا أختي ودع أخوك. تقف على رأس أخيها وتقول له لا سامحك الله وجعلك الله من أهل الظلم والنار. تنزل الكلمات كالصاعقة على المغسل. ليه يا أختي؟ تقول له أنت ما تعرفش ده عمل معايا إيه. أنا كنت في عز احتياجي الورثي، حقي الذي قسمه الله لي حجبوا عني. عايزني أسامحه؟ لا والله ما أسامحه. قصص أهات. وعايزين نعيش حياة طيبة. القلوب اللي امتلأت غش،